الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله صدق الله العظيم. أيها الأساتذة الكرام وطلبتي العظام، سلاما عليكم. إني وقفت أمام حضراتكم لكي ألقي النوادر التي حقرت اليواقيت واللآلئ، ولن تجدوا مثلها على مرور الأيام والليالي حول موضوع الدعوة إلى الله ومقتضياتها. أيها المستمعون الكرام، إن الله تعالى خلق الجن والإنس ليعبدوه ويعظموا أوامره ونواهيه، فلذا بعث الله الأنبياء والرسل الذين دعا الناس إلى الله. فلما انقطع سلسلة الرسل إلى محمد صلى الله عليه وسلم، فاختار الله تعالى أمة محمد صلى الله عليه وسلم للدعوة والإرشاد، فلذا خصهم الله تعالى بالذكر في كتابه الحميد، إذ يقول: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. شبان الإسلام، أنزل الله تعالى لفضل الدائين آيات كثيرة التي لا تخفى على العالمين. فقد ذكر الله تعالى في كلامه أن قول الداعي أحسن الأقوال إليه، فقال عز وجل: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. وهكذا بشر الله الذين يدعون إلى سبيله، فقال: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. وهكذا وجدت الأحاديث الجمة حول أهمية الدعوة، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، وإن لم يستطع فبلسانه، وإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. وأيضا قال عليه السلام في آخر حياته خطبة حجة الوداع: فليبلغ الشاهد الغائب، أي يجبون على الحاضرين الشاهدين أن يبلغوا كل ما سمعوا من الأحاديث الشريفة إلى الغائبين. إخواني في الله، لا شك أن الدعوة إلى الله أهم الأمور الدينية، ولكن الذين ابتعدوا عن هذه المسؤولية المهمة فلهم مضار ومفاسد في الدارين كليهما. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر، أو ليوشكن الله عز وجل أن يبعث عليكم عذابا من عنده ثم تدعونه فلا يستجاب لكم. خلاني المسلمون، إن للدعوة إلى الله مقتضيات عالية، فالأولى منها الدعوة بالإخلاص، فلا بد للداعي إلى الله أن يبلغ الناس حنيفا مخلصا لوجه الله، وإلا فلا يؤثر تبليغه أثرا تاما. والثانية منها الدعوة بالصبر والتحمل، فيجب على الداعي أن يجمل نفسه بالصبر والتحمل ويترك الجبر والتشدد، لأن الداعي لو كان فظا لا يميل الناس إليه، كما قال عز وجل لحبيبه: ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، أي تركوك ولا يرغبون إلى دعوتك.
لما أرسلهما إلى فرعون الذي قال أنا ربكم الأعلى، فقال عز وجل قولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. وأيضا لا بد للداعي إلى الله أن يعيش بالآداب الإسلامية والشرعية المحمدية،